أنا والمطر. ها قد جاء الشتاء من جديد. أنظر إلى المطر وأقول: ليت المطر يغسل قلوب البشر. فعندما يتساقط المطر في الشتاء تنغسل أحقاد الصدور وسواد القلوب. ندرك فيها بأن البرودة قاسية جدا كقساوة قلوب بعض البشر. هناك قلوب تشم رائحتها الطيبة، فهي كرائحة الأرض الجميلة بعد سقوط المطر عليها. عندما تتناثر قطرات المطر كأنها تهمس في آذاننا بصوت خافض: تفاءلوا تفاءلوا، ما زالت الحياة مستمرة وما زال الأمل موجود. أنا أعشق الشتاء وفضلته على الصيف. أعشقه فعندما يسقط المطر تنزل الأصباغ عن وجوه البشر، فيعود كل شيء لما كان عليه دون خداع أو تصنع. تتذكر فيها بأنك كنت رائعا حقا وما زلت كذلك، لكنك نسيت نفسك بين متاعب الحياة وبقيت ضحية لخذلانك ولظلم غيرك عليك. فلا تظلم نفسك أكثر. ألا يكفيها قهر الزمان وظلم البشر؟ اجعل همومك تتناثر مع حبات المطر. دعها تذهب، لعل روحك ترجع إليك وينبض قلبك من جديد. لهذا أنا أحب المطر.